السلام عليكم مشاهدي الاعزاء، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده وكل شيء في امان الله وحفظه. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، نهار جديد ان شاء الله. جيت نشارك معكم هاد الوصفه غزاله ديال الدجاج شرائح والفلافل. كتجيكم مرافقه بالرز، كتجي غزاله غزاله يعني للعشاء او الغداء، يعني حاجه بسيطه وخفيفه ان شاء الله. نشارك معكم يعني على الطريقه وكيفاش ان شاء الله، وتبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر. اولا بسم الله على بركه الله. هنايا عندي دجاج شرائح مقطع، يعني مقطع كل طولي. عندي فلفله حمراء وخضراء وصفراء مقطعين تما طولي، وعندي الجزر توا مقطع طولي، والبصله مقطعه نفس كلشي على طول. صافي كنقطعهم. هنا عندي الرز بسمتي، فات لي نقعته من قبل، يعني كيحيد لي داك النشا ديالو. صافي هنا ان شاء الله ندوز ندير شويه زيت في المقله. صافي كندير دوك المكونات كاملين، يعني ندير داك الخضره كامله، ماشي ندير يعني حاجه حاجه، يعني نضيفهم كاملين. بسم الله كاملين. الفلافل بالالوان والبصله وخيزو. صافي غير هادشي كيكون على النار تكون مهيله بزاف، لان ما كنديرش الماء، ما كديرش الماء، كطيب داك العرق ديالها، نغطيها وطيب العرق ديالها، والنار مهيله حتى كتذوب ديك الخضره كامله. يا الله. هنا كندير لها شويه ديال التوابل، هنا شويه الملح، شويه الابزار، شويه الابزار، شويه ديال سكين جبير الزنجبيل، هنا بصله بودر. صافي نقلب هادشي كله، نحركو مزيان يتخلط مع بعضياتهم، وشويه ديال التحميره يعني بابريكا. وهادشي على حسب الكميه، الا كانت الكميه كثيره كيتزاد يعني يسمع منه ميزانه. الا كانت الكميه كثيره راه كتزيدي يعني التوابل كثر، كانت الكميه قليله كل واحد شنو كيدير. صافي وهنايا عندي الطشره، كنضيف واحد شويه ديال الزبده، وكندير فيها داك الرز حتى كيشوف يتقلى مزيان في ديك الزبده. لصق لصق. صافي وشويه ديال الملح، ونخليه شويه على هادي حتى كيتقلى داك الرز مزيان، ونشف من ديك الزبده ونشف الماء. تولي الحبه كترتق. هكا الخضره ديالنا راه كطيب، يعني حتى هو نقص عليه العافيه، النار نخليها تكون مهيله. ها هو دابا من بعد ما نشف تيولي على هذا الشكل. نشف ديك الزبده ماشي. دابا كنضيف عليه يعني كاس ديال الرز، جوج كيسان ديال الماء، يعني باي عبار عبرنا نديرو كاس ديال الرز جوج كيسان ديال الماء، جوج كيسان الماء. وكندير واحد الورقه ديال ورق الغار، ورقه سيدنا موسى. صافي كندير ديك الورقه ونغطي عليه ونخليه حتى يطيب، يعني ويشرب داك الماء ديالو كامل. النار مهيله مهيله بزاف. صافي هنا ها هو الرز ديالنا، هو تفرك طاب شرب داك الماء ديالو كامل.
كتجي الحبه من بعد على اختها، يعني كيجي هائل. صافي دابا ان شاء الله نخليو على جنب وندوزو باش نشوفو الخضره ديالنا. الخضره ها هي من بعد ما ذابت الخضره، دابا كنضيف هذاك الدجاج اللي اصلا مشرمل من قبل. الدجاج درت فيه شويه الملح، شويه الابزار، سكينجبير، صافي. وكنديرو على داك الخضره صافي، وكنبقى نقلبهم نديهم ونجيبهم. وهنا كندير ليه يعني هنا الكيتشوب، كندير شويه ديال الكيتشوب يعني على حسب يعني كل واحد والذوق، كل واحد يعني شحال باه كيف ما كنقول الكميه. انا لاصوص صويا ندير هنا شويه ديال الصوجا، يعني كل واحد كيدير على حسب كيف ما كنقولوا. وهنا عندي هذه لاصوص، هذه حلوه وحاره في نفس الوقت بجوج، فيها الحلاوه وفيها الحار، يعني كندير حتى هي واحد شويه يعني نص معلقه ديالها. وعندي هذه لاصوص حتى هي ديال الستيك، كندير حتى هي منها نص معلقه لان ما عنديش الكميه كثيره. وهنايا عندي معلقه صغيره ديال النشا الذره، كنضيفها في شويه ديال الماء، كنخدمها مزيان باش كنضيفها على داك الخليط الخضره باش كتجي يعني كتجي بحال الكريمي. تجيك الخضره بحال عاقده راسها كتجي بحال الكريمي، لان الخضره في الاول ما درتش فيها الماء. صافي دابا بقيت كنقابلها يعني هكا نحركها كتولي كلها معلقه. صراحه راه كتجي هائله صراحه، الانسان العشاء ولا يعني غدا. بالنسبه للانسان اللي ما كياكلش الخضار وما كياكلش حاجه بحال هكا كتمشي مع الدجاج مع هاد لي صوص، تمشي حاجه زوينه. صافي كنستمر عليه هكا بالتحرك مع داك الماء ومايزينا كيردها يعني كتولي كريمي. صافي دابا هذا هو ديالنا جاهزه. هذا هو الشكل النهائي ديالنا، كنرافقوها بداك الروز. وهنايا يعني هو هذا كتشدي وتخلطي، يعني كتبغي تاخدي شويه من هنا وشويه من هنا وتخلطي الرز مع هاد الخضره والدجاج وكتاكلي. ها هي اكله ديالنا جاهزه، ونتمنى ان شاء الله تجربوها، راه تجي زوينه زوينه، خصوصا الدراري الصغار كلشي كتجي زوينه. ونتمنى اللي عجبو لا فيديو يدير لنا لايك واشتراك وديروا الجرس فضلا منكم وليس امرا باش دائما توصلوا بالجديد. والى فيديو قادم، مع السلامه، باي باي.